الفيديو اللي هبلتوني عليه وعلى طريقه الاستعمال نتاعو. صوارد كامل راحوا في les produits وراحوا في les gels وراحوا في الصابون، ووجهك مازالو هو هو يا اختي، غير ب25,000 وانتي فرياتو، وحاجه سنية وطبيه وحاجه بزاف مليحة. السدر المطحون، السدر وفوائده بزاف بزاف كبيرة، وانا من اللي استعملته وجهي ولا مري، واللي يلقاني يقول لي وشنو هو السر تاعك. السر راهو غير ب25,000 بسدره من عند العشاب. ايه نعم، من عند العشاب. طريقة الاستعمال تاعها بزاف سهلة. تجيبي ما ورد وتجيبي تحطيها في يديك وتحطيها في يديك وتقراي عليها 7 مرات، وزيناها للناظرين من سورة النور. تفركي بيديك très très bien حتى تولي صابونة، حتى تولي صابونة كيما راكي تشوفوا هكذا، وتغسلي بها وجهك كل يوم، كل يوم، كل يوم تغسلي بها وجهك، بدل الصابون اللي راهو يتباع تاع 300 وتاع 200 واي صابون. تنحي لك كل مشاكل اللي في وجهك، الحب اللي تراس، وتنور لك وجهك ما شاء الله. والحاجة اللي مهمة ترطب وتنحي les traces وتنور لك وجهك. الطريقة بزاف مليحة، اللي عجبتها تبارطاجيها لصاحبتها، دير abonner ل la page تاعي تشوف ديما les stories وتشوف واش راني نحط، وتكومونتي كومونتي.